دار الطباخ حبيبات بعد الصيانة، بعد تبديل الترياك وصيانة للمروحة. بدنا نشوف شكل الموجة على راسم الإشارة. تم توصيل كاوي على المخرج بدال الوشيعة لسهولة التجريب على لمبة السيرة. نشوف التقطيع يلي عم يصير من المعالج على الترياك. المعالج بيتحكم بالترياك بإشارة القدح، ونشوف النبضة كيف عم يتم اقتطاع أجزاء منها لما نخفض درجة الحرارة.